أكبر. نسلم ونصلي على النبي الجليل الأجدر. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من الأسود والأحمر. ونشهد أن من هو سيدنا وسند الورى أحمد قدوة أمدة أسوة كافة رحمة للعالمين شفقة رحمة أسوة للعالمين برهن على وحدته العليا بالبراهين كمال الورى سيد الورى أسوة الورى أمدة الورى إمام المتقين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد جمال جمال محمد کمال کمال محمد حسن جمال محمد شرف جمال محمد طرف جمال محمد عزم جمال محمد نور جمال محمد حضور اعمال محمد صلی علی محمد وعلی آل محمد عزم محمد و نظم محمد جسم محمد و روح محمد و بطن محمد و شبع محمد و جوع محمد حنین محمد و بدر محمد عشاء محمد و فجر محمد ظہر محمد و عصر محمد عدل محمد و بحر محمد و طہر محمد جزل محمد عدل نسل فصل محمد اللہم صلی علی محمد صلی علی محمد صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد سلم علی محمد جمال محمد عزم محمد نظر محمد روضت قبر محمد جدار محمد انوار محمد اعمال محمد انوار محمد اطوار محمد اکبار محمد اقبال محمد نزل و جزل و غزل و عدل و فصل و نسل و اصل محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد اللہم صلی علی محمد شرافت محمد ولایت محمد امامت محمد امانت محمد دیانت محمد جسم محمد رسم محمد قسم محمد اللہم صلی علی محمد جمت محمد لمت محمد بنان محمد انسان محمد انسان محمد وجنان محمد اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد جمال محمد بخت محمد و تخت محمد جدت محمد محنت مشقت دیانت ولایت امانت صدارت قدارت نظارت ولایت امانت محمد محنت مشقت و ملت و امت و جدت و سنت مقلت محمد اللہم صلی علی محمد شرف محمد و طرف محمد حرف محمد و جرف محمد ظرف محمد بنان محمد لسان محمد عنوان محمد اعلان محمد میدان محمد جلبان محمد اذفان محمد اذقان محمد اذبین محمد کتف محمد کتفین محمد عینین محمد اذنین محمد مرفقین محمد یدین محمد رجلین محمد
شیخین محمد حسنین محمد شرکین غربین حالین جمالین کمالین ازالین نظامین وسیمین علبوت محمد کلبوت محمد ساغوت محمد شہود محمد وجود محمد سعود محمد میلاد محمد معراج محمد مزاج محمد میقات محمد مذاق ملاز مناز مجاز مزال ازحل محمد نزبال محمد ذات سیت محمد کتف جیت محمد نظم ویس محمد عزم زور عصر سفر حضر مد جزر محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد جلال محمد جمال محمد کیل محمد کال محمد یول محمد مال محمد تخت محمد و بخت محمد رسغ محمد و بجدغ محمد سیرت محمد صورت محمد امامت محمد امانت محمد دیانت محمد صداقت محمد اللہم صلی علی محمد اقبال محمد اکبار محمد مہاجرین و انصار محمد اللہم صلی علی محمد امت محمد و بیت محمد جبین محمد متین محمد مبین محمد وسیم محمد قسیم محمد امین متین مبین وسیم قسیم امین یتیم محمد رحمت للعالمین محمد اللہم صلی علی محمد امن محمد جمن محمد زمن زمانت محمد عذب ولایت محمد نظب رسالت محمد شوکت قوت طاقت رجلت عظمت سیاست شریعت محمد اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد اقبال محمد انوار محمد اکبار محمد مہاجرین و انصار محمد اللہم صلی علی محمد حمدن بمحمد حامدن بمحمد حمیدن بمحمد حمودن بمحمد احمدن قبل محمد بحمد و بشکر و بوسق و بنظم و بجزم و باقبال و باعلان و بانعام علی محمد و بحجت و بلجت و بنظمت و بمحنت علی محمد و برفعت و ببرکت و بعظمت و بنسبت علی محمد و بعدت و بجدت و بنظمت و بفسقت علی محمد و بعزم و بنظم و بوسم و بجزم علی محمد و باقامت و باطاعت و نبوت و فتوت علی محمد حمدا بمحمد احمد العالم علی محمد احمد العالم علی محمد احمد العالم علی محمد حمود العظم علی محمد عجب التقوی علی محمد نصب التقوی علی محمد عظمن معراجن علی محمد مزاجن علی محمد علاجن علی محمد امتاجن علی محمد عذبن و وصلن و نسلن و نزلن شادن سعودن محمد عذبن نصیبن سعیدن محمد اساد الورا محمد اکبر الورا محمد اتقى الورا محمد اجد الورا محمد احذر ولا محمد امنا على محمد اتقى ابدا انا اولا ازما ازها ازها محمد
ليلة المعراج كشف الدجى محمد كشف الرجى محمد كشف الغمة من الرياء محمد اللهم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى ثم دنا ثم دنا ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى بمحمد اللهم نرفع اللهم نظما بمثقال محمد بمثقال ذرة خير محمد وبذقن محمد وبلسان محمد وبكتف محمد وببين محمد وبرسغ محمد وبرفق محمد وبلسان محمد وبسن محمد حج بج رج محمد وبحزب جيت كيت زيت محمد رسالة محمد ولایت محمد امانت محمد ازانت صدارت قدارت نظارت ولایت امانت محمد اللهم نسلم ونسلی نسلی ونشهد بعد ما نسلی نسلی بعد ما نشهد بعد نسلم ونزكي بتزكيتك نحلي بتحليتك نسمي بنسميتك اللهم نشهد إنه رسولك عبدك ودليلك دليلك وخليلك خليلك وكهيلك جملك وجزمك وعبدك وعينك بمطلوبات الوحدة بقربان الكلام اللهم صل على محمد عتيق محمد اللهم صل على محمد لئیک محمد رفیق محمد شفیق محمد ابو بکر صدیق محمد ایاب محمد ذہاب محمد کتاب محمد خطاب محمد عمر بن الخطاب محمد اعلان محمد عنوان محمد بیان محمد لسان محمد احترام محمد قرآن محمد بیان محمد لسان محمد عنفوان محمد عثمان بن العفان محمد حبی محمد رضی محمد تکی محمد علی محمد والا آل محمد وبارک وسلم ثم صل علیہ تکبیر انتہائی قابل صد احترام